الآن سنأخذ القوى. بعد ما ناخذ القوى ناخذ واحد التذكير بالأساس. كنا ناخذ واحد العدد أ ونضربو في نفسه، نقولو أ في أ هي أ أس 2. هنا لو قلنا أ في أ في أ 3 مرات نقولو أ أس 3. كنقراو مربع أ كنقراو مكعب أ. هناك بعض الخصائص الأساسية، مثل نقولو أ أس 0، أي عدد أس 0 فهو يساوي 1، وأي عدد أس 1 يساوي نفسه. هنا عندنا جداء قوتين لهما نفس الأساس، يعني الأساس هو أ والأس هو M مختلفين في الأسين، إذا لهما نفس الأساس. هو قوة محددة بما يلي، هو يعطيني جداء قوتين يعطيني تا هو قوة. هاد القوة شنو الأساسيات ديالها أو الخصائص ديالها؟ أساسها هو نفس الأساس، يعني عندي أ غنحط أ، وأسها هو مجموع الأسين، ناخذ أس ان ونزيد عليه ان. وأنا بالأساس كيفاش حصلت على هاد القاعدة؟ نعطي واحد ليكزومبل بالأعداد. غنحافظ على نفس الأساس، غنقول 3 أس 2، وناخذ 4 أو ناخذ 3 كذلك، 3 أس مثلا 4. 3 أس 2 هي 3 في 3، 3 أس 4 هي 3 في 3 في 3 في 3، 4 مرات. نلاحظ بالأساس أن عندي نفس الأساس 3 كيتعاود ليا عدد ديال المرات، فقط غنمشي نحسب عدد المرات. ها 3 الأساس، 1 2 3 4 5 6. السؤال، هاد 6 جاتنا منين؟ جاتني من مجموع 2 زائد 4. إذا كناخذ القاعدة ديالي من هنا. جداء قوتين لهما نفس الأساس هو قوة أساسها هو نفس الأساس وأسها هو مجموع الأسين. مثال، ناخذ 5 أس 2 أو أس 12 في حافظ نفس الأساس 5 أس مثلا 108. إذا غنحافظ نفس الأساس هو 5، الأس هو 12 زائد 108 غتعطيني 5 أس 120. دابا غنشوفو القاعدة الثانية في القوى. الآن سنأخذ القاعدة الثانية في القوى. جداء قوتين لهما نفس الأس هو قوة محددة بما يلي: أساسها هو جداء الأساسين وأسها هو نفس الأس. بمعنى إلا عندي أ أس ان مضروبة في ب أس ان، إذا الأساس أ والأساس ب عندهم نفس الأس ان، هو قوة محددة بما يلي: أساسها هو جداء الأساسين، يعني ناخذ الأساس أ ونضربو في الأساس ب وندير قوسين ونحتفظ بنفس الأس. إذا هذه هي القاعدة ديالي. كيفاش جاتنا؟ ناخذ مثال للإعداد. ناخذ 4 أس 3 ونضربها في 5 أس 3. إذا 4 أس 3 هي 4 في 4 في 4، و5 أس 3 هي 5 في 5 في 5. بما أن الضرب تبادلي، إذا غندير 4 كل 4 غنديرها في 5 في 4 في 5 في 4 في 5. لاحظ أتعود عندي كأن هذه هي 4 في 5 هي أ. شحال عندي من أ هنايا؟ 1 2 3. إذا غتعطيني هي أ أس 3. اش عندي في أ؟ عندي 4 في 5. بطبيعة الحال ممكن نحسب الجداء ديالنا. 4 في 5 20، غتعطيني 20 أس 3.
ننتقلوا للقاعدة ديال قوة قوة. الآن سننتقل إلى قوة قوة. قوة قوة كذلك قوة محددة بما يلي: أساسها هو نفس الأساس، وأسها هو جدار الأسين. بمعنى عندي أس آن الكل أس آن. إذا أساسها هو نفس الأساس اللي هو، وأسها هو جداء الأسين، يعني آن في آن. ناخذ مثال للإعداد. عندي 2 أو أس 3 الكل أس 4. إذا 2 أس 3 4 مرات أس 3، 2 أس 3 في 2 أس 3. هنا تعطيني 2 في 2 في 2 من القاعدة الأولى ديال القوة. هنا 2 في 2 في 2 في 2 3 مرات في 2 في 2 في 2 3 مرات. إذا الأساس لا يتغير، إذا أساسها هو نفس الأساس. غنحط 2 ديالي، وأسها نحسب هاد الأساسات كلها: 3 و3 6 و3 9 و3 12. من جات 12 هي جداء 3 في 4. إذا قوة قوة هي قوة محددة بما يلي: أساسها هو نفس الأساس، نحافظ على نفس الأساس وندير جداء الأسين. ناخذ مثال آخر، مثلا 5 أس 4 الكل أس 6. إذا أساسها هو نفس الأساس 5، أسها جداء الأسين 4 في 6. 4 في 6 تعطيني 24. مثلا 12 أو 123 أس مثلا 3 الكل أس 7. إذا هي 123. نحافظ على نفس الأساس وندير جداء الأسين 3 في 7، سنحصل على 123 أس 21. ناخذ مثال أخير، ناخذ مثلا 78 أس 10 الكل أس 33. ستصبح نفس الأساس 78. ناخذ 10 نضربها في 33 تعطيني 78 نفس الأساس. 10 في 33 هي 330. إذا هذا هو تذكير خاص بالقوى. الآن إن شاء الله نشوف المتطابقات الهامة وتأثير القوى على المتطابقات الهامة، وكذلك تأثير النشر والتأمين على المتطابقات الهامة. الآن سنتطرق إلى المتطابقات الهامة. أول متطابقة هامة هي مربع مجموع عددين. المربع هو هذا والمجموع هو هذا. عوض ما ندير أنا غناخد إكس، غاية في نفس يعقوب. إذا للتذكير أنا إلا كانت عندي أس 2 هي خارج جداء في مثلا بي أس 5 هي بي في بي في بي في بي في بي 5 مرات. إذا نعتبر أن هذه كلها هذه كلها غنعتبرها إذا فهي تساوي في شنو الداخل ديالها؟ الداخل ديالها هو إكس زائد بي. باش منتلاش أنا هاد مع هاد اختارت هنا تكون إكس زائد بي. إذا إكس زائد بي. إذا ملي درت إكس زائد بي، إذا غادي نرجع نحصل هنا عوض ما نكتب غيبقى عندي هنا أقواس إكس زائد بي عامل لإكس زائد بي. إذا هنا غنحتاج النشر اللي هو إزالة الأقواس. إذا عطاتني إكس غادي نضربها في إكس مع مراعاة الإشارة، إكس موجب وإكس الآخر موجب يعطيني موجب.
إكس في بي إكس موجب و بي موجب يعطيني موجب، بي موجب في إكس موجب، و بي في بي اللي هو موجب. إذا مباشرة إكس في إكس غتعطيني إكس أس 2، و إكس في زائد بي موجب تعطيني إكس بي، وزائد بي في إكس موجب في موجب يعطيني موجب اللي ممكن ضرب تبادلي نقول كذلك إكس بي، وزائد بي في زائد بي تعطيني موجب اللي هي بي أس 2. إذا تعطيني إكس أس 2 زائد إكس بي زائد إكس بي. مثال في الكوزينة تنقولو بصلة زائد بصلة، جوج بصلات. تنقولو كتاب زائد كتاب، جوج الكتاب، جوج الكتب. تنقولو مثلا قلم زائد قلم، جوج الأقلام. إذا إكس بي زائد إكس بي تعطيني 2 إكس بي بطبيعة الحال زائد بي أس 2، وبالتالي نحصل على المتطابقة الهامة الأولى. المشهورة في المتطابقة الهامة الأولى هي أ زائد بي، لاحظ أس 2، إذا تعطيني المربع أ أس 2 زائد كناخد هاد 2 كنضربها في أ في بي للحفظ زائد بي أس 2. إذا هذه هي المتطابقة الهامة رقم 1. كيفاش حصلنا عليها؟ حصلنا عليها بهذه الطريقة. الآن سنتطرق إلى مربع فرق عددين. هاد المرة ما يبقاش عندكم لبس في إكس مع أ، إذا ناخد أ ناقص بي، ها هو فرق عددين مربع. إذا هو أ ناقص بي، أ ناقص بي عامل أو جداء أ ناقص بي. إذا بنفس الطريقة ولكن رد بالي الإشارات. ندير أ في أ اللي هي موجب في موجب، أ في ناقص بي اللي هي موجب في سالب، ناقص بي في أ اللي هو سالب في موجب، وناقص بي في ناقص بي اللي هو سالب في سالب. إذا أ في أ تعطيني أ أس 2، أ في ناقص بي تعطيني ناقص أ بي، سالب في موجب أعطيني سالب ناقص أ بي. كنسبقو أ على بي بالترتيب الأبجدي، ثم ناقص بي في ناقص بي سالب في سالب غيعطيني موجب اللي هو بي أس 2. إذا تساوي تحت تساوي تعطيني أ أس 2 ناقص أ بي ناقص أ بي. كان عندي واحد السلة ديال التفاح، نقص تفاحة عاوتاني نقص تفاحة وراهي نقص جوج تفاحات. يعني في الأصل غنشوفو كيفاش سنحسب ناقص 2 أ بي زائد بي أس 2، وهذه هي المتطابقة الهامة الثانية، هي أ ناقص بي فرق مربع فرق عددين. في عجالة للتذكير فقط، تكون عندي ناقص واحد العدد ناقص 3 ناقص مثلا 4، إذا هنا فرق لطرح عدد أ من بي نجمع أ ومقابل بالقاعدة هي أ ناقص بي، لطرح عدد بي من أ نجمع أ ومقابل بي، ونطبقوا عليه القاعدة ديال الجمع عددين لهما نفس الإشارة أو مختلفي الإشارة. تعطيني هنا ناقص 3 زائد ناقص 4 لهما نفس الإشارة، تعطيني إشارة العددين مجموع المسافتين ناقص 7. هادشي إن شاء الله غنطرقوا ليه في الدروس، وبالأخص هادو خصنا نضبطوهم مزيان مع كثرة التمارين، مراجعة الدروس السابقة. الرياضيات هو سلسلة من السابع من الخامس من السادس ومتسلسل، كل مستوى إلا وكيسبق اللي قبل منه كيكون تابع ليه في القواعد ديالو، خصك تاخد منهم. الرياضيات ما تيتنساش، اونشيني سلسلة متسلسل بصفة عامة. الآن سنأخذ المتطابقة الهامة الثالثة اللي هو فرق مربعين عددين. فرق مربعين ديال العددين اللي هو أ ناقص بي، أ ناقص بي عامل لأ زائد بي، أو جداء عددين. إذا عندي هنا ثالثة فرق مربعي عددين. إذا دائما بالنشر والتأمين أ في أ
تعطيني أ أس 2 موجب في موجب، أ في زائد ب موجب تعطيني هي زائد أ ب، سالب في موجب يعطيني سالب ناقص أ ب، سالب في سالب يعطيني سالب ناقص ب أس 2. إذا هنا عندي مجموع عددين متقابلين يساوي الصفر، النتيجة تعطيني أ أس 2 ناقص ب أس 2. إذن هذه هي القاعدة أو المتطابقة الهامة. وسنأخذ بعض الأمثلة. دائما في إطار المتطابقات الهامة سنأخذ بعض الأمثلة. المتطابقة الهامة مربع مجموع عددين. إذا مباشرة اللي باقي عندو لوكس كنفترضوا أن هذه هي أ، كنفترضوا هذه هي ب. إذا بالحفظ ديالنا مربع أ زائد ب أس 2 تعطيني أ أس 2 زائد 2 أ ب زائد ب أس 2. شنو داخل عندي في أ؟ 3 إكس. هاهي 3 إكس. شنو داخل عندي في ب؟ 2. 3 أس 2 هي 3 في 3 9. إكس أس 2 إكس أس 2. 2 في 3 6 في 2 12. 12 في إكس 12 إكس زائد 2 أس 2 4. نخلط المتطابقة الهامة الثانية فرق مربعي أو مربع فرق عددين. ناخذ كذلك هذه هي أ وهذه هي ب. اش كتقول لي هذه المتطابقة؟ كتقول لي تساوي أ أس 2 ناقص 2 أ ب زائد ب أس 2. شنو عندي داخل أ؟ يكريك. شنو داخل أ؟ يكريك. شنو داخل ب؟ 4 في 4 في. إذا يكريك أس 2 تساوي يكريك أس 2 ناقص 2 في يكريك في 4 في 2 في 4 8 في يكريك في في ثم 4 أس 2 زائد موجب 4 أس 2 16 و بي أس 2 في أس 2. نأخذ المثال المتطابقة الهامة الثالثة. إذا 25 هي 16 ناقص 16 إكس. شنو هي 25 في جدول الضرب؟ هي 5 في 5 اللي هي 5 أس. إذا 5 في 5 باش تبان هي 5 في 5 25. إذا 5 في 5 تعطيني بغيت نكتبها على شكل أس. 25 على شكل أس هي مربع 5. 16 على شكل أس هي 4 أس 2 مربع 4 بطبيعة الحال. و إكس أس 2 غندير إكس أس 2 ممكن نجمعهم كلهم داخل أس واحد بشرط نعتبر القوسين باش نقول 4 أس 2 إكس أس 2. إذا كأنني حصلت على ماذا؟ حصلت على هذا هو أ أس 2 وحصلت هذا هو العدد بي أس 2. اش كتقول لي القاعدة؟ أ ناقص بي عامل ل أ زائد بي. شنو عندي الداخل ديال أ؟ 5. شنو داخل ديال بي؟ 4 إكس. 5 4 إكس. فنحصل مباشرة هادشي كنضرب عليه في دماغي مرة جوج ثلاثة تعود مباشرة من هذا السطر إلى هذا السطر. تعطيني 5 ناقص 4 إكس عامل ل 5 زائد 4 إكس. بالمناسبة 5 ناقص 4 إكس هو مقابل عدد 5 زائد 4 إكس. فقط من نلقى جداء ديال العددين متقابلين في على هذه الصيغة كندوز مباشرة للمتطابقة الهامة الثالثة. بهذا نكون قد قمنا بشرح المتطابقات الهامة. تطرقنا إلى النشر والتعميم، تطرقنا في عجالة إلى القوى، وأنجزنا بعض المتطابقات الهامة. الجزء الثاني إن شاء الله ناخذ التمارين وغنذكروا كذلك بالقواعد. نتمنى هذه الحصة تكون نالت الإعجاب ديالكم. دعمونا بالاشتراك ديالكم، بالبارطاج مع الأصدقاء ديالكم في ربوع المملكة المغربية الحبيبة، وأعطونا جيم إن شاء الله يكون هذا في ميزان الحسنات. السلام عليكم ورحمة الله.